قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ بالله ما ألهاك عنها، أشغلت بالفاني الأقل؟ ما في انشغالك أي عذر؟ من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل، وتغيب عن لقيا مليك هو صاحب الوجه الأجل، فتعيش في وهم وغم تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي؟ الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.